ايه ايش صار معك؟ تأكدتي ابوكي متجوز علي؟ جوز عليك وجابوا لك الولد هو تحت، اطلعي خدي. ليش يجيب لي الولد؟ ايه ما تتجوز؟ امه هي وعم تولد وماتت، اطلعي جيبي، حطوا لك اياه برا. ايش بدي اعمل بابنه؟ انا ما بدي اولاده انا. وين الولد هلا؟ وينه؟ ايه ما تتجوز؟ ايه ما تتسخم؟ ما بعرف، اطلعي على الباب وخدي الولد. باي. والله صحيح متجوز. ايه ما تتجوزت؟ ايه ما ايه ما تحل حق يجيب له ولد؟ ناقصني عجيان انا، ما صدقت كبرتن وعمل لي ضرة كمان. ايه ما تلحقت تسخم؟ ايه ما تلحقت تسخم وتجيب لي عجيان؟ وليش بليتني انا؟ خلي هي تبتلي بالخرا والنشح. لك بتموت هي، انا بستلم العجيان. صار عندي كومة عجيان ما بعرف لمين. ما بدي اياه تاخده، انا ما بربي ولاد حدا. يلا يلا تاخذ، طلقني طلقني مثل ما الله خلقك بدك تطلق. يلا منين جايب لي اياه ما بعرف. وين امه هذا؟ لا ما ماتت، كذابين، متفقين انا اربي لكم عجيان كان مشان ما اطلع مشاوير واروح اعتني بنفسي. حاج بقى بكفيكم. دقيقة شوي دقيقة. تتجوز ايمت؟ ايمت لحقت تبليني بترباية العجيان ايمت؟ شلون بجي من قلبك؟ شلون؟ على اساس انا مريحتك ومتهني معي. استنى برجف رجف، ما عم بقدر احكي، ما عم بقدر، رح اطلع. على اساس ما بحب غيرك وانتي ام الكل. رح تطلع متجوز كهنة ابنك بايدي تاخده. انا ما بربي ولاد حدا. يلا مالي مستعدة اربي لك اياه. انت مريحتيني وانت ام الكل، طلع متجوز علي. شكيتك لله، ايش اسوي بالعجيان؟ انا ابرك افك واحفظ، انا عم ببني مستقبل. ما بقى بدي اياك ولا بدي ولا. اوه اوه يا ربي ايش اسوي؟ وينك ردي؟ الو، ايش اسوي فيه انا؟ اذا هو تجوز الصخم انا الذنبي ابرك اربي له عجيانه. تعي لشو؟ تعي ساعديني، ايش بسوي؟ انا عرفاني ومع اغراضه كمان. والله هذا بضل ناقصني وحفوضاته. يا ربي ما بطيء ما بطيء. ايه تعي لشو؟ ايش بدي اعمل انا هلا؟ ماني عرفانة، زتيتوا لي الولد ورحتوا. ايمت طلع متجوز هاد؟ والله ما عم بصدق، ما عم بصدق. ايمت راح لحق يتسخم؟ لا بقولوا لي فلتي باوروبا، ما حدا فلت غيره، طلع عنده ولد. الو ردوا علي، ايش اعمل بهالبلوه؟ جيبوا له حفوضات، جيبوا له بلاقيت بالكيس. حسبي الله ونعم الوكيل على البلوه. هاي حياتي انا، لا التسكيت لا الولاد. كل ما بقول يلا تهنيت بدي اعيش حياتي، ولا فوق منا بتهموني فلتي انتي حكي كفيتي. مين فلت غير ابوك؟ مين فلت؟ هو اللي فلت. انت مين؟ انت مين اهلك؟ مين امك؟ قول الو. يا ربي. نايم.